अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इस वीडियो के अंदर हम सूरतुन नबा का सबक नंबर 2 पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुन नबा मक्किय्या। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वजअलना النهار معاشا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وفتحت السماء فكانت أبوابا